اذا السلام عليكم ومرحبا بكم في واحد الفيديو جديد، وان شاء الله غادي نشوفوا في هذا الفيديو هذا التمرين هذا. دونك نبداو التمرين. دونك عندي واحد لابليكاسيون دو دون اف. الوغ غنمونطريو الكيسيون الاولى. f est injective si seulement si pour tout a appartient à PE f moins 1 de f de a égale a. الوغ غادي نبدا اول حاجه. دونك غادي نمونطري لها هاد الاولى. اول حاجه غادي نمونطريو ليها نمونطريو l'implication الاولى. si f est injective هذا implique اذا كانت f est injective pour tout a appartient à p de e f moins 1 de f de a égale à. دونك غادي نمونطريو على هاد البارتي الاولى اللي هي لامبليكاسيون الاولى، ومن بعد نمونطريو لامبليكاسيون الثانيه. الوغ دونك غادي نفترضوا بلي f est injective. ها هي supposons que f est injective. Voilà, et soit la partie A appartient PE. Ça veut dire l'ensemble des parties d'E. Ça veut dire A est inclus dans E. مزيان. دونك عندي A ضمن E، يعني كتنتمي ل P de E. وافترضنا بلي F est injective. شنو خصنا نمونطريو؟ خصنا نمونطريو هادي f moins 1 f de a égale a. حنا كنعرفو ليغاليتي هادو دو بارتي. خصني نمونطري بلي هادي راها اونصومبل وحتى هادي راها اونصومبل. خصني نمونطري بلي هادي ضمن هادي، ومن بعد نمونطري بلي هادي ضمن هادي. اذا دابا غادي نبدا في الاول. غادي نمونطري بلي f moins 1 de f de a est inclus dans a، ومن بعد نمونطري بلي a est inclus dans f moins 1 f de a. دونك باش نمونطري هادي ضمن هادي خصني نمونطري بلي اي عنصر كينتمي لهاد المجموعه هادي راه كينتمي ايضا لهاد المجموعه. دونك غادي ناخذ واحد العنصر كينتمي لهاد المجموعه وغادي نمونطري بلي راه كينتمي لها. دونك soit x appartient f moins 1 de f de a، وخصنا نمونطريو بلي راه كينتمي ل a. صافي. الوغ عندنا x كينتمي ل f moins 1 de f de a. Ça veut dire x appartient à l'image réciproque ديال f de a. دونك شنو كاين هذا؟ الا كان x كينتمي لهادي، دونك ليماج ديال x فين غادي تجي؟ ديجا درناها في هاد الشيف ديال ليماج ديريكت و ليماج ريسيبروك. دونك مادام x كينتمي ل f moins 1 de f de a، ça veut dire que l'image de x appartient à f de a. مزيان. Alors f de x appartient à f de a. دونك شنو كاين هذا؟ حنا ديجا درنا قلنا ملي كيكون شي واحد العنصر ما تسميتو اف دو اكس كينتمي ل اف دو ا. سافو كاين واحد العنصر اللي كينتمي ل ا والصوره ديالو هو هذا. هادي ديجا درناها في الكور. كنا كتبنا بحال هكا، ندير هنا اونتر باش نعقلوا ليها. كنا كتبنا مثلا الا كان y كينتمي ل اف دو ا شنو كيكافئ؟ سافو دير كيل اكزيست ان اليمون x appartient à a. كاين واحد العنصر كينتمي ل a سميتو x، بحيث y راه هو ليماج دو x. دونك نفس الشيء. دونك هادي غنطبقو هنا. سافو دير كيل اكزيست ان اليمون سميه مثلا x بريم appartient à a. صافي. بحيث شكون هو هذا؟ راه هو ليماج ديال x بريم. تيل كو f دو x ايكال f دو x بريم. مزيان. الوغ لاحظوا معايا مزيان. عندي f دو x ايكال f دو x بريم، وعندي كيفاش دايره لابليكاسيون f est injective. الوغ comme f est injective, et f de x égale f de x prime. Alors déjà درنا التعريف ديال شنو هي ابليكاسيون انجكتيف. الا كانت f est injective f de x égale f de x prime، ça veut dire que x égale x prime. alors x égale x prime. alors لاحظوا معايا مزيان هاد x prime فين كينتمي؟ x بريم راه كينتمي ل a، و x كتساوي x بريم. دونك x بريم مادام كينتمي ل a، دونك حتى x كينتمي لها. الوغ فينالمون شنو غادي نقولوا؟ x appartient à a. شوفوا دونك منين انطلقنا من هنا وصلنا بلي x كينتمي. دونك دابا غادي نجينيراليزي. دونك شنو غادي نقول؟ pour tout x appartient f moins 1 de f de a
قلنا x appartient à A. شنو كيعني هذا؟ باللي f moins 1 de f de A est inclus dans A. Donc هاني مونطريت l'inclusion الاولى. باقي لي دابا شنو نمونطري؟ نمونطري باللي A ضمن f moins 1 de f de A. الوغ غادي ناخذ واحد العنصر soit x appartient à. صافي؟ مزيان. Alors x appartient à A. Alors l'image ديالو فين كاينه؟ f de x راها كاينه في f de A. حنا ملي كنقولوا f de x كينتمي ل f de A بمعنى كاين واحد العنصر كينتمي ل A ياك؟ كاين واحد العنصر كينتمي ل A واللي الصوره ديالو بحيث الصوره ديالو هي هاد f de x. الوغ لاحظتوا معايا مزيان ملي كنقول انا f de x كينتمي ل A. الوغ فين جا x؟ دابا ملي كنا كنديرو هكا في الكور ديجا درناها خدينا هادي مثلا او وهادي اف. هادي لا بارتي ا وهادي لا بارتي اف دو ا. الوغ خديت واحد العنصر هنا اكس. اكس فين جاي؟ الصوره ديالو جايه هنايا اف دو اكس. صافي؟ الوغ اكس ابارتيان ا اف دو اكس ابارتيان اف دو ا. مادام اف دو اكس كاين في اف دو ا الوغ اكس ديالو فين جا؟ راه جا في ليماج ريسيبروك ديال اف دو ا. هاد اف دو ا راه عندها شنو هي ليماج ريسيبروك؟ ليماج ريسيبروك سا فو دير اي اليمون كينتمي ل اف دو ا لي زونتيسيدون ديالو كاينين في اف موان 1 دو اف دو ا. الوغ هاد اكس كيتسمى ان نونتيسيدون ديال اف دو اكس. اف دو اكس سي ليماج دو اكس و اكس سي لونتيسيدون دو اف دو اكس. مزيان. الوغ ملي كنقول انا اف موان 1 دو اف دو ا شنو المقصود بها هاد لابارتي هادي؟ Ça veut dire هاد لابارتي شنو فيها؟ فيها لي زونتيسيدون ديال اف دو ا. اي عنصر كينتمي ل اف دو ا لي زونتيسيدون ديالو كاينين هنا في هاد المجموعه هادي. الوغ حنا شنو عندنا؟ عندنا اف دو اكس كاين هنا. الوغ لي زونتيسيدون ديالو كاينين هنا. من بين لي زونتيسيدون ديال اف دو اكس مثلا الا خديت اكس اكس اي ان لونتيسيدون ديال اف دو اكس. الوغ اف دو اكس فين جا غيكون جاي؟ غادي يكون جاي في اف موان 1 دو اف دو ا. دونك نكتب هنا x appartient f moins 1 de f de a. alors شنو طلقنا؟ طلقنا من x كينتمي ل a وبرهنا بلي x كينتمي ل f moins 1 de f de a. alors pour tout x appartient à a شنو عندنا؟ x appartient f moins 1 de f de a. donc finalement شنو غادي نقولو؟ alors a راها ضمن f moins 1 de f de a. وهاني مونطريت لانكليزيون الثانيه. دونك بعد مونطريت لانكليزيون الاولى والانكليزيون الثانيه شنو كنستنتج؟ كنستنتج باللي هادي كتساوي هادي. دونك شنو غادي نقولو دابا؟ دونك فينالمون شنو غادي نقولو؟ دونك اف موان 1 دو اف دو ا ايكال ا. وهكا كنكون استطعت مونطريت لابليكاسيون الاولى. دونك راني كتبنا الوغ سي اف ايت انجيكتيف. Alors, qu'est-ce qui implique? Pour tout A appartient à P de E, A appartient à P de E, on a F moins 1 de F de A égale A. وهذه هي l'inclusion. ودابا غادي نبرهنو deuxième application. Ça veut dire نبرهن باللي pour tout A appartient à P de E tel que F moins 1 de F de A égale à A implique que F est injectif. دابا هادي خصنا نبرهن عليها. خصنا نبرهنو باللي F انجيكتيف. هذا هو غنفترضوا هاد الشيء كاين ونبرهنو باللي F انجيكتيف. الوغ حنا كنعرفوا كيفاش باش نبرهنو F انجيكتيف ديجا درناها في الدرس. الوغ شوف خصني نبرهن. خصني نبرهن pour tout x x' appartient à E carré, l'ensemble de départ, F معرفة من E ل F. Alors pour tout x, x' appartient à F E carré tel que نفترض باللي F de x égale F de x'. l'image ديال x كتساوي l'image ديال x' implique باللي x راه هو x'. تساوي هادشي اللي خصني نبرهن. Alors donc أول حاجة غادي نبدا من هنا في الافتراض. donc شنو غادي ناخد؟ soit واحد la partie A appartient à P de E tel que غادي نفترض باللي F moins 1 de F de A égale A. et وغادي ناخد واحد العنصرين من مجموعة E x' appartient à E carré
tel que f de x égale f de x'. صافي دونك شنو افترضت؟ خديت واحد لا بارتي ا المجموعه بي او وافترضت بلي هذا الشيء كيساوي هادشي مزيان. باش نمونطري اف انجكتيف خديت واحد العنصرين من او سميتهم اكس و اكس بريم وافترضت بلي اف دو اكس كتساوي اف دو اكس بريم. دابا خصني نمونطري بلي اكس كتساوي اكس بريم. دونك الا مونطريت اكس ايكال اكس بريم دونك لابليكاسيون اي انجكتيف. الوغ شكون اللي غادي يساعدني هذا الشيء؟ الوغ لاحظوا معايا مزيان اف موان ان ديال شي بارتي ليماج ديال شي بارتي هي داك لا بارتي صافي. دونك شوف معايا مزيان شنو غادي نكتب هنا اف موان ان هاد اف دو ا راه سيت اون بارتي ديال اف لحقاش ا كاينه في او و اف دو ا جايه في اف. شوفوا معايا مزيان لا بارتي اللي غادي ناخذها خديتها بحال هكا وغندير اف دو اكس مزيان. بمعنى خديت واحد المجموعه جايه في اف. دابا هادي ملي درت لي زاكولاد كتسمى اون بارتي ان اونسومبل هادي صافي. هاد لونسومبل شنو فيها عنصر واحد اللي هو اف دو اكس هذا كيتسمى لو سانغلوطون اف دو اكس. دونك هاد لا بارتي راه كاينه في اف ها هي راه ضمن اف يتانكلي دون اف صافي. الوغ شكون اللي كيلعب الدور ديال ا؟ اللي كيلعب الدور ديال ا هو اكس صافي. دونك اف موان 1 دو اف دو اكس. الوغ شنو كيقول لك هادي؟ راه هي ا صافي. دونك شنو هي ا؟ سي اون بارتي. دونك غادي ندير بحال هكا شكون هي اكس صافي. وغادي ندير عاوتاني اف موان 1 هاد المره غادي ناخد اكس بريم غادي ناخد فوالا هادي هي لا بارتي ديالي سميتها اف دو اكس بريم. الوغ شحال كتساوي هادي؟ كتساوي ا. دونك شكون هي ا؟ هي اكس بريم. دونك غادي نديرها بحال هكا دونك اكس بريم. الوغ وصلنا لهادي. الوغ بما ان اف دو اكس شنو عندنا هنايا؟ عندنا اف دو اكس ايكال لو اف دو اكس بريم. دونك حتى اف موان 1 دونك هادي كتساوي هادي اف موان 1 ديال اف دو اكس ايكال اف موان 1 دو اف دو اكس بريم. علاش؟ مادام هادو متساويين هاد لي دو بارتي راه متساويين. هاد لا بارتي هادي راه هي هاد لا بارتي هادي متساويين. دونك نفس ليماج ريسيبروك امبليك دونك شحال هي اف موان 1 دونك هي هادي الاولى ديجا حسبناها هو لو سانغلوطون اكس. دونك لو سانغلوطون اكس ايكال لو سانغلوطون اكس بريم. واصلا هاد جوج مجموعات هادي شحال فيهم عنصر واحد. دونك ملي كنقولوا متساويين اي عنصر هنايا راه كاين هنايا واي عنصر هنا راه كاين. دونك شنو كيستنتج هذا؟ بما ان هذا لو سانغلوطون اكس وهذا لو سانغلوطون اكس بريم سا فو دير كو اكس ايكال اكس بريم. احنا مونطريناها باللي انجكتيف. دونك شنو غادي ندير فينا؟ دونك بور تو غادي نعمم بور تو اكس اكس بريم appartient à E carré tel que f de x égale f de x prime implique que x égale x prime. Donc, شنو غادي نستنتج التالي كيدير f est injective. دونك اف انجكتيف. دابا غادي نعمم لحقاش في الاول شوفوا معايا مزيان خديت سوا ا ابارتي ا بي. دابا شنو خصني نكتب في الالف؟ خصني نكتب كيلكو سوا صافي. دونك كيلكو سوا ا appartient à P de E tel que f moins 1 de f de A égale à A implique que f est injectif. Donc هاني مونطريت l'implication الثانية. دونك مونطريت الاستلزام الأول ومونطريت الاستلزام الثاني. دونك على fin شنو غادي نقول؟ CF est injectif ou bien F est injectif si seulement si يعني يكافئ pour tout A appartient à PE on a F moins 1 de F de A égale à A. دونك دابا نكملو التمرين ونشوفو نبرهنو على هاد ليكيفالونس الثانية. Alors F est surjective si seulement si pour tout B appartient à PF on a F de F moins 1 de B égale à P. Alors اول حاجه غادي نمونطري لامبليكاسيون الاولى. الوغ نمونطري بلي الا كانت اف اي سورجيكتيف نمونطري هاد العباره هادي. الوغ سيبوزون كو اف اي سورجيكتيف وخديت واحد لا بارتي بي دو اف اون بارتي بي دو اف
ودابا غادي نمونطري بلي هاد لابارتي هادي ايكال هاد لابارتي هادي. اول حاجه غادي نمونطري لانكليزيون الاولى، غادي نمونطري بلي هادي راها ايتانكلي دون هادي، ومن بعد نمونطري هادي ايتانكلي دون هادي. الوغ باش نمونطري هاد لابارتي ايتانكلي دون هادي خصني نمونطري بانه اي اليمون كاين في هاد لابارتي راه في نفس الوقت كاين في هاد لابارتي. صافي. دونك باش نمونطري خديت واحد ليليمون كينتمي لهاد لابارتي سميتو y. الوغ سوا y appartient à f moins 1 de b، وخصني نمونطري بلي راه كينتمي ل b. الوغ غادي نبدا من هنا. on a y appartient à f moins 1 de b implique. الوغ الا كان y كينتمي ليماج هادي سي اون بارتي، الا كان y كينتمي ليماج ديال هادي ça veut dire qu'il existe ان élément x، كاين واحد العنصر x. فين كينتمي x؟ كينتمي لهنا ل f moins 1 de b. هذا هو التعريف ديال ليماج ديريكت تيل كو شكون هو y؟ هو ليماج ديال x. صافي. دونك ديجا هادي درناها في لا ديفينيسيون ديال ليماج ديريكت. الوغ لاحظوا معايا مزيان اون x، هاد x هذا فين كينتمي f moins 1 de b. ها هي x appartient à f moins 1 de b. الوغ الا كان x كينتمي ل f moins، يعني كينتمي ليماج ريسيبروك ديال لا بارتي b، ça veut dire que l'image de x appartient، déjà درناها، الا كان x كينتمي ل f moins 1 de b ça veut dire que f de x appartient à b. شكون هو f de x الا جاتو؟ راه هو y، donc y appartient à b. دونك شوفوا معايا مزيان منين انطلقت من y كينتمي هنا ومونطريت بلي y كينتمي ل b. دابا غادي ندير دائما دونك ملي كنبدا بسوا كنسالي pour tout ou bien quel que soit. donc pour tout y appartient à f moins 1 de b. شنو عندنا؟ on a y appartient à b. ça veut dire les éléments ديال هاد لا بارتي، اي élément كاين في هاد لا بارتي في نفس الوقت كاين في هاد لا بارتي. دونك شنو كيعني هذا؟ دونك كيعني بلي f moins 1 de b est inclus dans b. وهاني مونطريت لانكليزيون الاولى. دابا غادي نمونطري لانكليزيون الثانيه، وغادي ناخذ عنصر من المجموعه b وخصني نمونطري بلي راه كينتمي ل f moins 1 de b. دونك هنا دائما شنو ندير؟ دونك سوا صافي soit y appartient à b. وخصني نمونطري بلي y كينتمي de f moins 1 de b. alors y on a كتبوا on a y appartient à b. اي حسب الافتراض ديالنا افترضنا بلي f، ديجا درنا في الافتراض بلي f est surjectif. صافي. افترضنا بلي f surjectif، ودابا كنمونطري بلي لي زاليمون ديال هادو كاينين هنايا. alors et comme f est surjectif، هادشي حسب الافتراض ياك. alors شنو كنعرفو ملي كتكون لابليكاسيون سورجيكتيف؟ نعاود نذكر بها، هادي لابليكاسيون ديالي هنا او هنا اف وهادي لابليكاسيون اف. هاد لابليكاسيون ديالي سورجيكتيف سا فو دير خذ اي عنصر من المجموعه اف واي عنصر y من المجموعه اف il existe au moins un élément x appartient à e tel que y égale f de x. صافي. يعني خذ اي عنصر من المجموعه f غتلقى عنده دي زونتيسيدون، عنده على الاقل واحد. دابا هاد العنصر اللي سميتو هنا y شحال عندهم اونتيسيدون في المجموعه e؟ المهم عنده واحد على الاقل، يقدر يكون واحد جوج ثلاثه الى اخره، المينيموم يكون واحد. alors comme y appartient à b و b راه كاينه في f. صافي. et comme f est surjectif alors il existe x appartient à e tel que y égale f de x. Ça fait parce que l'application qui dira est. alors on a d'abord شنو نقولوا y شنو كنعرفوا عليه؟ appartient à b.
شكون هو y راه هو f de x مزيان دونك f de x هو appartient à b دونك الا كان عندي f de x كينتمي ل b ça veut dire que x في غادي يكون اي عنصر كينتمي للمجموعه b لي زونتيسيدون ديالو في كاينين في f moins 1 de b شنو قلنا باللي x هاد x كيتسمى انتيسيدون ديال f de x كيتسمى antécédent صافي alors comme f de x appartient à b donc x appartient à f moins 1 de b alors الا كان x كينتمي ل f moins 1 de b ça veut dire l'image ديال x f de x فين كتنتمي الا كان x كينتمي لواحد لا بارتي a donc f de x كاينه في f de a إذا x كينتمي ل f moins 1 de b ça veut dire f de x كينتمي ليماج ديال f moins 1 de b وشكون هو f de x راه هو y donc y appartient à f moins 1 de b donc شوف معايا مزيان نطلق اسم y كينتمي ل b ومونطريت بلي y كينتمي ل f moins 1 de b donc نعمم donc pour tout y appartient à b on a y appartient f moins 1 de b هذا شنو كيعني هذا بلي لا بارتي b راها est inclus dans f moins 1 de b اذا بعد ما مونطريت بلي f moins 1 de b est inclus dans b ودابا مونطريت بلي b est inclus dans f moins 1 de b شنو كيعني هذا كيعني بلي هاد لي دو بارتي كي دايرين راهم متساويين دونك نفسهم اذا هذا شنو كيعني على فان كيعني بلي f moins 1 de b égale à b وهكا كنكون مونطريت لامبليكاسيون الاولى دونك فينالمون شنو غادي نقول الا كانت لابليكاسيون f est surjective implique pour tout b appartient à pf on a f moins 1 de b égale à b وهذه هي لامبليكاسيون الاولى وهاني مونطريتها دابا غادي نمونطريو لامبليكاسيون الثانيه دابا غادي ننطلق من هنا وخصني نوصل لهنا صافي الوغ سوبوزون غنفترضوا بلي هذه صحيحه ça veut dire supposons que pour tout b appartient à pf شنو عندنا on a f moins 1 de b égale à b وخصنا نمونطريو f est surjectif صافي دونك باش نمونطريو f est surjectif شنو قلنا قبيله نمونطري بان اي عنصر من مجموعه f عنده انتيسيدون في المجموعه e عنده على الاقل واحد صافي دونك chaque élément y appartient à f admet au moins un antécédent dans f ولا عندنا اون اوتر ميثود شوفوا معايا مزيان دونك عندي باش نمونطري f surjectif نسجلها هنايا الا كانت ليماج ديال e اللي هي مجموعه الانطلاق ايكال f دونك يعني هذا بلي f est surjectif قلنا دو ميثود يا اما نمونطري pour tout y appartient à f il existe au moins un élément x appartient à tel que y égale f de x ولا نمونطري بلي ليماج ديال e هي f الا كانت ليماج ديال e هي f دونك f est surjectif alors حنا دابا عندنا هادي دابا حسب الافتراض pour tout b appartient à pf on a f de f moins 1 de b égale à b alors هاد la partie b c'est une partie de f alors شو معايا مزيان prenons هاد la partie b هي f صافي اصلا f ضمن f لان f est une partie de f alors حنا هاد العلاقه صحيحه دونك شنو غادي يكون عندنا بلاص b غادي نكتب f donc f moins 1 de f égale à f alors شكون هي f moins 1 de f f c'est une application madame f une application de e dans f alors شكون هي f moins 1 l'image réciproque ديال f راه هي e علاش لان l'application f اي عنصر كاين هنايا راه عنده ايماج هنا هذه هي l'application donc شكون هي f moins 1 de f c'est e donc f
هذه هي او ايغال اف. وهكا استطعت نمونطري باللي اف دو او ايغال اف. شنو كيعني هذا؟ اف اي سورجيكتيف. دونك شنو استطعت؟ دونك فينالمون شنو غادي نقول؟ الوغ دابا لانكليزيون او بيان لابليكاسيون الثانيه. الا كان عندي بور تو بي ابارتيان ا بي اف on a f moins 1 de b égale à b, alors qui dirait f est surjectif. وهكا كنكون مونطريت لامبليكاسيون الثانيه. دونك بعد ما مونطريت لامبليكاسيون الاولى والامبليكاسيون الثانيه، دونك كنستنتج ليكيفالونس. دونك كنعبرها هكا على السؤال اللي طلبوه مني. الوغ اف اي سورجيكتيف، شنو غادي ندير؟ اف اي سورجيكتيف كيكافئ، لحقاش مونطريت لابليكاسيون الاولى والابليكاسيون الثانيه. pour 2b appartient à pf on a l'image de f moins 1 de b égale à b. دونك هكا كنكونوا ختمنا هذا التمرين هذا. نتمنى تكونوا استفدتوا، وان شاء الله نتلاقاو في التمرين القادم بحول الله، ونتمنى لكم التوفيق جميعا.